مزيانين. اي واحد توصل la vidéo كون كيتفرج، فهمتي، bad news، bad news الدراري. البارح هو بان لينا الدراري بان مول الحوت الشلوخي عبد الاله، قال لك سيدي 5 اشهر حبسا نافذا، وقال لك سيدي تمنع من 5 سنين فهمتي، ما يبوستي زعما والو، ما يكونش actif في الانترنت، في ال social media 5 سنين، يعني حتى مور المونديال الدراري. ماشي هاد المونديال ديال 2026، المونديال ديال 2030 عام، فهمتي، هادشي 5 سنين. so الدراري غندويو في هاد ال plan، نقولو شنو بان لينا. فهمتي، هو كان على شي plan ديال شي استاذ كان قراه فاش كان صغير، فاش كان راكب على شي طوموبيل، وبحال كيستهزأ بداك الاستاذ، والاستاذ ملي داك الفيديو تبارطاجا فهمتي، يكون وصلوا. bien sûr الانترنت دابا دغيا توصلك شي حاجه، واخا تكون ما كتفرجش يقدر شي واحد يقول لك راه هذا فلان دوا عليك، دار عليك، لا عليك شي فيديو. so هو ما عجبوش الحال، مشى ديكلارا به، تبع القانون، بيناتنا القانون، قال ليه بيناتنا القانون، بيناتنا القانون وصافي. وهادشي اللي كاين الدراري. so غادي نمشيو نشوفو شنو قال لك الحكم على مول الحوت، ولكن راه كاين حتى شي غرامة مالية، فهمتي، كاينة شي غرامة مالية. غادي نتأكدو من هادشي كامل، نشوفو. قال لك استاذ قراه جوج مرات في حياته. نشوفو، تا سعدون كان ديكلاري به. okay. مزيان، ادخل اثلج قلوبنا. الدراري، شنو كيبان لكم زعما يكون هادشي اللي زعما سبابو؟ انا كيجيني سباب هادشي l'ego، l'ego للانترنت، ملي المهم كتشوف followers، numbers، داك التخربيق، كتسر بالرجول. so هادشي اللي بان لي طرا لي هنايا، بحال بان لي بحال تصر. صراحة 5 أشهر حبسا موقوف التنفيذ، راه حبس موقوف التنفيذ، الغرامة. خلص غرامة جاية 5 شهور، 5 سنين وغرامة. الحق المدني ديال عبد ربي اللي هو 30,000 درهم، وانا كنت طلبت مليون درهم، كنت غادي ندوزها لاحد 30,000 درهم. الصناديق ديال الجمعيات التي تعنى بالاطفال الرضع، هذوك اللي كيلوحوهم في الزنقة والرضع الاطفال. عطاوه كذلك 5 سنين، وهذا هو المهم. المهم عندنا احنا هو هذيك ال5 سنوات ما يقيش في وسائل التواصل الاجتماعي. عرفتي، الاستاذ بغا يكون داير ليه التشهير، يكون داير ليه التشهير، واقيلا شحال من plan يكون داير ليه التشهير. وانت يا خويا صافي سهل لك سيدي ربي، صافي ديك ديال ديك الاستاذ ما بلانش، ما بلانش، صافي سهل لك سيدي ربي، صافي. كل واحد ورزقو. ما تبقاش تقول لي استاذ انا علاش راكب الطوموبيل اللي راكب عليها، واش انت الطوموبيل اللي راكب عليها وقلتي ولا لا طفرتي وكذا. شوف زعما كل واحد ورزقو صاحبي. الرابعة هو سيؤدي غرامة 200 درهم عن كل يوم ما توقفش فيه، وكذلك ما محاش فيه ما سبق من إصدارات. واحد خيتي راه حويطه حويطه غادا دابا كيسحاب لها نسيت. اليوم كيجي خويا دبر عليها. كاين حكم صار مدينة مراكش ديال مول الحوت اللي كان كيتقاضى معاه صديقنا السي طاهر سعدون، الرجل الوطني الغيور اللي كيكافح على بلادو من اجل تطهير البلاد ديالو، تخليق البلاد ديالو. وبالتالي الخلية اليوم mode نمر activé. كتثبت النجاح ديالها ايضا على مستوى قضاء ديال مراكش، المحكمة الابتدائية بمراكش. كنوهوا بالقضاء، سواء رئاسة النيابة العامة والقضاء الجالس اللي اليوم انخرط هو. هو دار la faute بروجو، دار la faute، فهمتي، طلع على استاذ اصاحبي، استاذ، فهمتي، هو استاذ دابا صدق مقريه ملي كان صغير، خلاه تا كبر وما فهمش، فهمتي، مزيان، قال لي تعالى اجي نعاود نقريك هادشي، قال لي اجي نعاود نقريك اجي. اخر في zéro تفاهه، وبالتالي صدر الحكم ديالو في حق هذا المسمى او الملقب مول السردين، حكم اللي قضى. بعقوبة حبسية موقوفة التنفيذ 5 أشهر، إغلاق القنوات لمدة 5 سنوات على مواقع التواصل. ناري، les chaînes تاعهم ماشي المونديال، لا تيك توك لا كلشي. ناري، شحال هو مضارب معاهم، كيطلع فيهم تيك توك، طلع تيك توك. ناري، 5 سنين دابا، فهمتي؟ دابا غيرجع غيفوكسي على الحوت. دابا كاين الحوت. علاش الدراري ما كانش يدير بحال مول الطون، فهمتي؟ امين مول الطون داير content، فهمتي؟ تشهر بداك الشيء اللي كيبيع ويشري فيه، كيبيع في ساندويتشات وداك الشيء، هو تشهر بداك الشيء، دار chaîne تيك توك، انستغرام، او غادي كيطلع في داكشي. مالو تا هو، فهمتي؟ ما يقولك الايغو ويخرج يبدا يمشي يتعاطى مع بنادم والصداع وهادي وانا وهذا. هو، فهمتي، مفوكس على l'objectif ديالو، غادي نيشان. داكشي اللي كان خصو يدير داك مول الحوت. مول الحوت، انت كنتي اخويا سير focus على داكشي ديالك، فهمتي؟ فلوغي النهار كيفاش كيدوز في البيع والشرا ديال الحوت والتخربيق كامل، فهمتي؟ دير content على ديك الخدمة اللي كدير نتا، كنتي غتمشي مزيان. ما انت خرجتي على ال content، مشيتي ل content اخر، مشيتي، فهمتي، كتعاطى مع بنادم وصداع مع بنادم. انا هو. الاجتماعي، اغلاق قنواته، حجب جميع الصفحات وجميع يعني على مواقع التواصل الاجتماعي. ايضا صدر حكم قضاء بتعويض لفائدة السي الطاهر سعدون بلغه 30 الف درهم، وقضى ايضا بغرامه تهديديه 200 درهم عن كل يوم تاخير في تنفيذ الحكم. وايضا قضى في شق اخر وهو مهم جدا، كنوهوا بالقضاء في مراكش، غيكون سباق ليه، اللي هو اتلاف وتبديد كل الفيديوهات اللي كانت نجزها. حيدوا لي دابا كلشي، بحال ما غيبقاش في الانترنت، ما يبقاش. 5 سنين غيتنسى في الانترنت، صافي مشى. 5 سنين شنو؟ 5 سنين شنو جاي؟ جاي المونديال جاي، فهمتي؟ كاس افريقيا عاوتاني جاي، مونديال اخر، فهمتي شنو هي 5 سنين؟ بحال 5 سنين، 5 سنين، 5 سنين. واللي كيسيء بها So اللي دار شي حاجة راه ما، الحمد لله، اللي دار شي حاجة الدراري، فهمتي، راه كيتعاقب على درتي شي حاجة ما هياش راه غتعاقب عليها. الناس كاع. وقفوه. صغار الياس. توقف 5 سنين، ما بقى غير ولا في تيك توك ما في والو، 5 سنوات توقف. هي الصراحة مزيان هاد القضية. علاش؟ دابا هذا من السردين ولا باغي يقول لك انا حنا مع الشباب، ولا باغي يمشي للبرلمان. الدولة عرفاتو مسطي هاد السيد، خصنا نحيدو ليه التليفون. ولكن هاد المادة اللي خرجت شوية دسمه، تقدر توقفني انا شي 4 سنين ولا شي. لا لا، شوف، انا هو هذا ديال اليوم ما نتوقف ما والو، 5 شهور هادشي ما عرفتش. مزيان هاد اللعيبة هادي الدراري، اش بان ليكم؟ فهمتي، كدير شي لعبه ما هياش في الانترنت ولا كتفهمتي، المهم شي حاجة ما هياش توقف عشير، فهمتي؟ توقف شي حاجة ما هياش في الانترنت كدا، content فيه الشبهات، توقف عشير، صافي. حيدوا ليه التليفون، حيد ليه، يمشي حيد ليه les chaînes ديالو ولا les pages في انستغرام، تيك توك، داك التخربيق كامل حيد. هذا هو غير plan. حشاش، فهمتي، كون هو focus على ال content ديال البيع الحوت داكشي، focus على داك ال content، هذيك الخدمة تستافد منها، يديرها ك content المهم مرة مرة، فهمتي؟ ولكن الانسان يكون تاني مرزن بعقلو، ماشي، فهمتي، الواحد يتحمس وتولي، فهمتي، تشوف صافي راك مشهور في تيك توك وكذا، كيعرفوك الناس، صافي راه انا صح، فهمتي؟ هادشي ما خصو يخلي الانسان يلعب ليا الايغو ديالو. No no. So الدراري، هادشي اللي كاين في هاد ال réaction. I hope تعجبكم، فهمتي؟ مازال كاين réaction الدراري. المهم مور ماتش ديال الاتليتيان غندخلو تاني غنرياكتو على شي plan وصافي. الدراري، ما تنساوش les likes، les commentaires. كنتي اول مرة كتفرج لتحت، فرقع عما ديك subscribe، ونتلاقاو الدراري في فيديو الجاي.